السلام عليكم ورحمة الله. رغم الظروف المعيشية اللي عم يعاني منها سكان مخيمات شمال غرب سوريا، الحياة بدها تستمر. بالصدفة عدينا من أحد المخيمات الموجودة على أطراف مدينة اعزاز لنشاهد الأطفال هدول عم بيلعبوا كرة قدم. خلونا نشوف شو عم بيعملوا وكيف عم بيلعبوا رغم الوحل الموجود عندهم والطين. احكيلي، مالك بردانة بتلعب حفيان؟ أنا بردانة. مالك حاسس بالبرد؟ طاول. طاول. انت؟ جمعة. لك اهلين يا جمعة، ايش عم تعمل؟ احكي لي. لا طافي. شو قصتك ولا بتلعبوا؟ نص ساعة. أول شيء شاد عمرك؟ 12. 12 سنة. بالمدرسة ولا لا؟ بلي في الجامعة كمان ندرس قرآن. ما شاء الله. كم جزء صاير مخلص حفظان؟ سمعنا شيء مبلشين. مبلشين. صف ايش قلت لي؟ خامس. خامس، برافو عليك. شاطر ولا كسلان؟ شاطر. هلا ربحت بالملعب ولا ربحان بالمباراة ولا ربحان. شو النتيجة؟ 3-2 لنا. ايش حلمك بس كبار؟ احكي لي عن حلمك. احكي لي. ما حدا عنده حلم طاول هون؟ انت بس تكبر ايش بدك تصير؟ وانت؟ دكتور؟ ليش بدك تصير دكتور؟ ليش؟ اه؟ يعالج المرضى. احكي لي ليه؟ هلا كل واحد بيكون عنده حلم بس عشان يعالج المرضى. بدك تعالج المرضى، بدك تاخذ منهم مصاري ولا ببلاش؟ بلاش. لانه بتحس فيهم، مو هيك؟ ما بتتمنى ترجع لبلدك؟ بلي. ايش بتحكي لي عن جرجناس؟ بتتذكر منها شيء ولا لا؟ ايش بدي اتذكر؟ شو صار لكم نازحين هون؟ 3 سنين. 3 سنين. 4 سنين. منين انت؟ أنا بدفنا. بدفنا، مالك حابب ترجع لهنيك؟ لا، مين ما بيحب؟ أكيد بحب. حب؟ ايش هذا عمرك انت؟ 14. بالمدرسة ولا لا؟ بالمدرسة. ايش حلمك؟ احكي لي. ما عندي حلم. ليش ما عندك حلم؟ أي طفل بيكون عنده حلم وبحب يحققه بس يكبر. ما عندي أنا حلم طاول. ليش ما عندك حلم؟ لسه ما أنا محقق. هذا حلمه بيصير كريستيانو رونالدو. طبعا هون ظروف التهجير جمعت يعني جمعت ناس من كافة المحافظات السورية. عندنا هون من ريف إدلب، وعندنا من وين؟ من ريف حلب؟ من ريف حلب. من وين كمان؟ من إدلب. عمو انت تا؟ ايش حلمك؟ احكي لي. حلمي سيارة. بدك سيارة؟ لامبورجيني ولا فراري؟ وش حلمك كمان؟ وش حلمك كمان؟ أنا بيت. بيت؟ الله يرزقك بيت. وش كمان حلمك؟ احكي لي. لاعب كرة. لاعب كرة مثل مين؟ مثل مين بدك؟ مثل كريستيانو ولا ميسي؟ كريستيانو، ما بحب ميسي، كريستيانو. انت مشجع ريال ولا برشلونة؟ بشجع ريال. محمود. بتشجع محمود؟ يلا الله يبعث لكم ايام حلوة، وان شاء الله هيك بترجعوا لبلدكم.